السلام عليكم، كي لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. رجعت نصور فيديوز من جديد، ويكون هذا اول فيديو من بعد غيبه طويله، كنظن واقيلا شي 5 سنين. صافي، قال لي طنطون راسي، قال لي رجعي صوري videos في يوتيوب، حيت ملي كنرجع ونشوف الفيديوهات اللي كنت شحال هادي كيعجبني الحال بزاف بزاف بزاف. كنفرح ملي كنشوف، يعني ماشي تصاور، يعني فيديو، كنقول كيعجبني الحال. وشفت بلي هذه هي طريقه مزيونه بزاف باش نحتفظ بالذكريات ديالي ودولادي. المهم، خليكم معايا في هذا الفيديو. شنو نقول فيه ما عرفاشي، شنو نعمل فيه ما عرفاشي، pero bueno، قال لي عقلي نصور فيديو، قلت نبدا من اليوم. صراحة فكرة جاتني قبل ما نهول المغرب في شهر 8، وقلت نصور هاد المشية هادي وشنو عملت فيها وهادي وهادي وهادي، ولكن صورت ما صورت، حطيت ما حطيت، حيت ملي كنمشي كنكون موحشه في الدار ديالنا وفي خوتي وفي العائلة والخروج، وكيكونوا شي مرات مناسبات وهادي وهادي بزاف د الحاجات، ما كنشوفش التليفون بزاف. صراحة انا كنبغي نستمتع باللحظه. الاغلبية التليفون ما كنهزوش، صراحة ما كنتش كنهزو بزاف. كنت كنبغي ن profiter في داك ال vacaciones، نعمر البطارية باش نطلع مشحونه، حيت صراحة ملي كنجيو لهنايا كل مرة كتبقى داك البطارية كترجع 100%، هي كتغدا، هي كتخوى كتخوى حتى كتسالى. وقلت خليني نتشحن مزيان. صراحة جلست مع الدار ديالنا، خرجنا، فوجنا، ضحكنا، مشينا البحر، بنات اختي، الدار عامره، خوتي ولادهم. صراحة كنا محتاجين لهادشي، وتا ولادي بيدهم يعني كانوا محتاجين ان لهادشي هذا والعيال وهادي. كان عندنا واحد الفرح في العائلة ديال فهد، مشينا عاوتاني، فوجنا، ضحكنا، نشطنا، تعرفنا على ناس جدادين. هادي يعني كل مرة كتكون حاجة مزيونه. صراحة دوزنا vacaciones واعره. كنا مشينا حتى في شهر 12. شهر 12 كانت الشتا. بالنسبة للناس اللي كيقولوا ما نمشيش في الصيف في المغرب، ربي يحاسبكم. كنشوفكم كاملين، كنشوفكم، حيت انا مشينا في شهر 12 ورجعنا مشينا في شهر 8، يعني عام واحد مشينا جوج مرات. مشينا في شهر 12، بحال حسينا براسنا ما profit يناش. علاش؟ مثلا في الصيف كلشي كيكون شبر العطله، كتلاقى كلشي، كتشوف كلشي، العيال كيشوفوا بعضياتهم. اما شهر 12 كانت تما المدرسه، العطلة ديالنا ماشي بحال ديالهم. حنا كانت عندنا عطله هنايا ديال Navidad، الاخر العام كيكون عندنا شوية العطله، هما يتما لا. يعني باش تمشي تشوف شي واحد خصك كل واحد تمشي عند الدار ديالو. هادشي كي perder الوقت بزاف، كتضيع الوقت بزاف. ماشي بحال الصيف، الصيف كتلقى كلشي مجموع، كتسهر، فهمتي، كدوز مزيونه بزاف صراحة الله. شنو اخر؟ يعني مشية الشتا، اوهو اوه اوه، عمري ما نعاود المشية ديال الشتا. يعني الصيف، مشيه الصيف مزيونه بزاف صراحه. تشارجينا، تشحنا. انا بعدا دوزتها واعره. مشينا لمولاي يعقوب، سيدي حراس، دوزنا على فاس، مشينا مكناس، في مشينا اخر، مشينا قصر الصغير، تطوان. ما مشينا لا شي هاد المرة، كنا مشينا في شهر 12. في مشينا اخر، في مشينا انا خلاص الدار ديالنا في عرايش، مشينا قصر كبير. ريتاج بنتي مشات لطنجه، بقات مع خاي، يعني حتى العيال داو الحرية ديالهم الصراحه، ودوزناها مزيونه بزاف بزاف بزاف. وكنتمنى كل عام تبقى تعاود، حيت صراحة العائلة ما كايناش بحالها، ما كايناش بحالها، وكنتوحشوهم بزاف. والله الا كنتوحشوهم بزاف. كتبغي تبقى قدامهم، تشوف فيهم، يتجمع. كنزلوا داك الميساد فطور، نبقاو نفطروا، نبقاو جالسين، ماما نوض تجمعوا، حنا جالسين توك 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 توك. داك الميسا كتبقى مثلا جوج ولا كثر. عاوتاني نوض نجمع، بحال ملي كنكونوا بزاف بيناتنا تجمع، وحده كتجمع، وحده كتغسل القشه، وحده كتعدل الغدا، وحده كتشطى، وحده كتجفف. ما كتجي في دوز ساعة كيكون الشغل كامل مكمل. عاوتاني نجلسو دك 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 دك، ولا نمشيو بحال، ولا نخرجوا مدينه، ولا نعملو شي حاجة في الدار. دوزنا الصراحة دوزناها غزاله بزاف، دوزناها مزيونه بزاف. مشينا واحد المرة خاي كان بايت معانا، خاي محمد سعيد مسكين. مشينا للسوق، مشينا للسوق. انا دابا انا من حقي. كتضحكني داك البنت. انا موحشه في كل ما هو تقليدي، تقليدي، عشوائي، عشوائي، عشوائي. هذه هي الكلمه، المصطلح اللي مزيون بزاف، عشوائي. إيه، انا مدينة اولا السوق، المول ولا شي حاجة بحال هكا، داكشي طلع لي انا في مخي. انا وليت باغا العروبيه، وليت باغا السواق، وليت باغا كل ما هو الحاجة اللي فيها هادشي هذا. كنا خايف يقنا على الصباح، ما حد خايف يقنا على الصباح، قالنا يلا نمشيو للسوق ديال شنو سميتو، ثلاثة دريسانه. قالنا يلا نمشيو ونفطرو بالكفته تما. حنا تخيل حنا ناعسين وقيله حتى 4 الصباح ولا 5، المهم بحال هكا، وفيقنا مع 8، قالنا يلا نمشيو نفطرو تما. وهاجر اختي ما قدرتش تنوض، قالت عندي العين صغيرة ضربوني الشمس وهي فيها النعاس، ما بغاتش تنوض. ولا خوتي حتى واحد ما بغا ينوض. انا نوض طايره، حيت انا هادشي خاصني، محمد خاي عارفني هادشي كيعجبني. نوت انا الاولى، ومحمد سعد خاي مشات معنا، مرات خاي باهيشه وماما. صافي مشينا حنا بربعه وطه ولد خاي ستيتو، اما كلشي ناعس، حتى شي واحد ما بغا يفيق. مشينا السوق درنا، او شحال عجبني. اول مره في حياتي نمشي للسوق ونشوف. دابا نحط لكم شوية من داك الفيديوز، هذاك الجو اول مرة نعيشو. كنشوف الفيديوهات ديال الناس، هذاك كيعجبني بزاف. ومشينا في شهر 12 في كازا، مشينا لكازا، مشينا لواحد البلاصة ما عقلتش شنو كيقولوا لا، ما عقلتش شنو كيقولوا لا. حتى هي فيها السوق بحال هكا، كيقطع لك اللحم، يطحنو، يشويه وهادي. وكنا انا وفهد بغينا ناكلو تما، وراجل اختي ما خلاناش، قال لا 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 لا، ما بغاش. وانا كنت مشاهيه هذا الجو. المهم مشينا وجلسنا، داك انا واحد براداتي، واحد الجو ما نقول لك شي واعر واعر. كيقطع لك اللحم قدامك، كيطحنوا لك، كيعدلوا لك داك البلاصه، كيشويه لك، كيجيبوا لك يعني كفته واتاي. كلشي تما كيفطر كفته واتاي، يعني لاحمين، حيوانات لاحمه. فطرنا داك الصباح، دوزنا الجو مزيون. انا مصدومه، انا كنشوف، هي كنشوف، عجبني الجو بزاف. محمد سعد خي كيضحك عليا. ماما قلت ما انا فرحانة اليوم، انا فرحانه، من حقي نعيش هذا الجو هذا. صراحة دوزناها مزيونه بزاف. مشى معنا طه حمق عميتو، طهطوها ديالي. وصافي دوزنا النهار غزال بزاف. تما كيتباع كل شيء، واحد الرخا، واحد الرخا، واحد الرخا. العرايش صراحة فيها الغلا، حتى القصر فيها شويه، ولكن تما واحد الرخا خطير خطير بزاف، لا في فروطه لا في الخضره، اللحم طري بعدا تما. المهم دوزنا واحد النهار magnifique، prestige، VIP، دوزناه مزيون بزاف صراحه. وموراها عاوتاني مشينا لمولاي يعقوب، سيدي حراسم، سيدي حراسم. عاوتاني دابا نحط لكم المقتطفات، كنت كنصور هكا شي فيديو قصارين. عاوتاني تما ماكله مزيونه وداك الشيء الشعبي شعبي شعبي رائع، وهي العائلات والاحترام. او سيدي حراسم عجبني بزاف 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 بزاف، عجبني صراحه. ما كرهتش انا كنت شي قيطون تما وجلست شي 3 ايام، انا ما عندي، ولكن كتكون مسير بالوقت، ما كيكونش عندك الوقت بزاف. عاوتاني تما كلينا تما عاوتاني ماكله غزاله ورخيصه مرة ولذيذه، فوق هادشي كامل لذيذة لذيذه. الطاجين كيطيب حداك، كلشي تما صراحه. حتى كيذبحوه بيدهم، يذبحوه تما، يعني الحاجة كتشوفها قدامك كيفاش كتعدل. وبطاطا، بطاطا مثلا ولا مطيشه ولا داك الخضرة كاملة زرعناهم تما نيت، يعني الحاجة من الارض لعندك. وحنا هادشي توحشنا بزاف وافتقدنا هادشي. يقدر يجيكم عادي، ناس المغرب يجي هادشي عادي، ولكن حنا الصراحة حنا كلشي فريغو. وزائد حاجة ما عرفتش واش حنا حيت زعما كنبغيو المغرب كيجينا هكا ولا عادي، ما نعرف. انا كتجيني الخضرة هنا بحال باسله، ما نعرف. كتجيني حاجة المغرب لذيذة وصافي. الصراحة دوزناها مزيونه، مشينا مكناس، مكناس الغرام والحب، ديك المدينة ما نقول لك شي. المغرب كيهدر، شتي المغرب كيهدر. دابا ديك المدينة بالنسبة لي، شفت كازا، شفت الرباط، شفت طنجه، تطوان، انا كيعجبني الحاجة التقليدية، التراث، المآثر، المعالم. مكناس كتهضر على المغرب، مكناس كتختصر المغرب كامل، طريقه البني، السادات اللي فيها. فاس قالوا لي فاس حسن، ولكن فاس انا بقى ما مشيت لها شي، يعني ديك المساريه اللي يديك شي ولد مدينة يساريك. مكناس كانت معنا عكوزتي، وعكوزتي يعني الاصول ديالهم من ماشي الاصول ديالهم من تما، ولكن كانوا عاشوا تما واحد الفترة، يعني كتعرف البلايص بزاف تما، يعني كتعرف فين دينا نتساراو، فاش نمشيو نشوفو. عجبتني بزاف. دابا نحط لكم مقتطفات رائعة مكناس الرائعة، والناس ديالها يا سلام، اوه الناس ديالها ما نقول لكم شي. احنا في الشمال افتقدنا داكشي بزاف، افتقدناه، الشمس طنطنتني، افتقدنا داكشي بزاف في الشمال. تما الاغلبية باقين شابرين في داك الاصالة، هما بين الاصالة والمعاصرة، يعني ماشي نقول لكم راه عندنا زعما قدامين مع ولا همايا الاصالة شابرينها وشابرين حتى المعاصرة، ولكن ديك الاصالة بقى عندهم في العروق ديالهم. الناس كيفاش كيلبسوا. انا مشيت لتما الصراحة العيالات كاملين كنشوفهم بالجلالب، جلالب مخزنيين مزيونين، ماشي يعني قباحين اولا خياطة، لا مزيونين، الخريقات والبزيطم، بزيطم في اليد. خلينا داك السيكان واليد هكا وزيد هكا وعمل هكا وما شنو شنو، لا. وانا انا كنحماق على شي حاجة سميتها الطبيعة. اوه انا تغرمت في داك المدينة، عجبتني بزاف. كنقول ان شاء الله فين ما نمشي المغرب نمشي لبلاصه فيها ونتسالو. مشينا لواحد السيد سميتو مولاي اسماعيل المنصور وقيله، دابا نشوف في التصاور ونتاكد ما عرفتش واش هو النيس او لا، خطأت في السمية. مزيون بزاف داك الدخلة كيفاش عامله، والداخل كيفاش كانوا داك الناس عايشين وفين عايشين، يا سلام. هادشي ما نقول لكم. المهم دوزنا العطلة مزيونه ما سخيناشي، كنا جايين من عند الوالدين بكينا. بكيت الصراحة بزاف، ماشي على شي حاجة، ولكن شنو نقول لك، واخا انا دابا راه عندي 31 عام، ولكن راه دائما كنبقى محتاجه للوالديه، خوتي هنايا انايا بوحديتي، وانا معايا راجلي ووليداتي، ولكن الوالدين فهمتي ما كيعاودهم حتى شي واحد. بكيت صراحة ما سخيتش. ما سخيتش، ولكن الحمد لله كل واحد وربي طرف الخبز فين كتبولو، والحياة هي هذه عادي الحمد لله على كل حال. ولكن كتبقى تتمنى والديك يكونوا معاك، كتبقى تقول دابا انا عندي بنات صحاتي اللي في الخدمة كاملين والديهم هنايا وهذه، كتبقى تقول لي انا في الصباح دوزت فطرت مع ماما عاد جيت، نقول لها الحلاوة يا رب الحبيب الحلاوة. عاد داكشي مزيون. انا مجربه، انا ملي كنت في المغرب راه كنت كل جمعه الدار ديالنا، كل جمعه ما يمكنش الجمعة ما نمشيش للدار ديالنا، نمشي نتغدى معاهم، ناكلو كسكسو ونبقاو مع بعضياتنا. كنمشي بحالي حتى الجمعة في الليل ولا شي مرات السبت في الصباح. اما اللي كان فهد كيكون خدام السبت حتى كيخرج من الخدمة في العشية كيجي مورايا، وانا الصراحة بروفيتشيت، ولكن كتبقى الوالدين ما عمرك ما تشبع منهم. والحمد لله الحمد لله بعدا كنقدروا نمشيو نشوفوهم ونجيو، الله يخليهم لنا، واي واحد الله يخلي له والديه ويخلي لهم صحيحتهم. يطول لهم ربي في الاعمار، واللي ماتوا والديه الله يرحمهم ويوسع عليهم. وصافي وصافي وصافي، ما نعملش كآبة وصافي. هادشي اللي بغيت نقول لكم. انا لقيت راجلي عنده واحد الخدمة هنايا، جابني معاه، كنستناه بيد مسالة ونمشي. انا فقت في الصباح، ديت ولادي مدرسه، ورجعت فطرت، جمعت ميسات فطور ولبست عليا وخرجت. كنت باغا نشري ريتاج واحد الشورت تاع الرياضة اللي كيكونوا بحال collant، كيكونوا لاصقين. مشيت ن Decathlon ما لقيتهمش الصراحه. وريم باغا نشري لها سبرديلات، حيت ريم كتحماق تلبس taille كبر منا، وخصني نشري لها شي سبرديلات الرياضه. كنت تما دزت ال Pepco، لقيت هاد اللعيبات مزيانين، عجبوني، ذهبية من الداخل ديال الشمع، كيتحلوا والو لا كتحل، ولكن دا هذه كتنزلي فيها الشميعه، مزيونين. انا عزيزه ليا الشمعة هذه، وانا ديت جوج ما غاليينش الصراحه، لقيتهم الثمن عاملين 1.80 اورو هاد جوج وصافي. دابا كنستنى فهاد نمشيو ل Decathlon ديال التراسه، حيت Decathlon اللي هنايا اللي في صوالي ما لقيتش فيه لا سبرديلات قادرين لا شوط ريساج. لقيت فيه سبرديلات من 33 للفوق، ما عندهمش taille صغيره. قال لي خصك الا بغيتي تبيديها ونجيبوها لك. قلت انا تمشي نشوف الا ما لقيتش في Decathlon تيراسا، حيت كبير بزاف، دائما كنلقى فيه صراحة داكشي اللي بغيت. وقلت نمشي نشوفو هو الاولي، وعاد نشوف الا ما لقيتش عاد نكومونديها من عندهم وصافي. المهم كنتمنى الفيديو يعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلبكم ان شاء الله. اي ما تنسونيش خليوا لي like، واللي بغى يخلي اي سؤال ولا اي حاجة طبعا انا كنت كنعرفها يكتب لي في comentarios، اولا دخلوا عندي الانستغرام دابا نخليه لكم. عندي حتى التيك توك مرة مرة كيدير لي طويل كنعمل شي videos وصافي. هذا الفيديو اللي كان اليوم، كنتمنى يكون يعجبكم، وان شاء الله تكون عوده خفيفة ظريفة وصافي. Bye.